سمعنا دارت polémique، واحد يقولوا عليه وزير الرياضه، bien sûr هو ما وزير ما والو، parce que الرايس اللي حاكمو déjà موش رايس. هاد السيد قال لكم روحوا من البلاد، اللي ما عجبوش الحال يروح من البلاد. ينعل والديك، البلاد ماهيش تاع مالكه كلب بن كلب، يا خماج يا زلافه. بربي ان شاء الله الثورة الجزائرية تاع الشعب تنتصر، والناس اللي زيك انت غير Dieu peut les sauver، غير ربي يقدر يسلكهم، parce que vous serez ce qu'on appelle des exemples vivants. رايحين نجعلوكم عبره لمن لا يعتبر، انت تبون اللي زيك شنقريحه compagnie بعض الكلاب الاخرين. mais تاني هاد السيد اللي هضر انا نقول له merci beaucoup، شكرا شكرا. علاش؟ لانك انت وضحت للشعب حقيقة الامر اللي كنا نهضروا فيه من قبل. النظام ما تغيرش، تغيرت الوجوه والاسماء، نفس النظام راه. اولا، ثانيا، شكون اللي خلى طحان كيما هذا يهضر والطحان الكبير الرايس نتاعو ي exister؟ شكون الناس اللي كسروا الحراك في الاول؟ شكون هما هاد الناس؟ نعاود نسميهم ونعاودهم: tous les politiques اللي كانوا يخرجوا، كي هادوك اللي كانوا يديروا المسرحيات كيما مقري وصحابو compagnie وجاب الله، كي اللي كانوا يخرجوا كيما طابو بوشاشي وزبيده عسول وجيلالي، كيما زيطوط هنايا في الانجليز، كيما les autres activistes. باش ما نهضرش على حمار دي زاد القرود هذوك، ما نهضرش عليهم، هذوك c'est de la merde، هذوك c'est même pas la peine. Je parle des gens اللي soi-disant عندهم قرايه وفهموا وعندهم حنكه سياسيه، سنة رابعه وثالثه، ما نهضرش مع ربهم كاع. قالوا لكم سلمية سلميه، وصلتكم للرخص، هذيك سلمية الرخص. donc شكون يخدم مع النظام؟ رحماني العنيف ولا سلميتنا اقوى من رصاصهم؟ فيقوا، حلوا عينيكم. c'est très important واش قال ال ministre. وين داوكم هاد الناس اللي تبعتوهم وتبعوهم بمئات الالاف؟ داوكم الطحان قال لكم dégagez من البلاد، اللي ما عجبكمش الحال، حنا هما رب البلاد، واللي ما عجبوش الحال يروح. voilà، donc ماذا بينا تحلوا عينيكم شويه، même صحاب الكاشيات، حبسوا شوية الكاشيات والصوارخ وحلوا عينيكم شويه، شوفوا بنين الكلاب هذو اللي حابين يبيعوكم. Maintenant حنا رانا نشوفوا الرايس نتاعهم يهضر على un hub aérien. Hub aérien c'est un projet FFV، c'est un projet CRUA، c'est un projet CRN تاعنا حنا، مو حتى واحد. Maintenant الا كان حققوا هذا المشروع، باش نقول لكم ايها الشعب الجزائري، un hub aérien اللي هو محطة كبيرة تاع طيارات باش نسربيو l'Afrique و zone franche و la pièce détachée و l'importation من l'Afrique vers l'Europe et le monde et l'exportation vers l'Afrique et cetera. Donc c'est un projet فيه دراهم كبار ويجيب دراهم كبار ومداخل الجزائر. Attention، يقولوا لكم صرفنا عليه 1 دولار، هم كذابين. C'est un projet يسقم للجزائر 0 دولار، parce que c'est les investisseurs qui vont réaliser le projet. Donc هما كان داروا c'est باش يسرقوا، يقول لكم درنا budget باش نديروا hub aérien، كذابين. Si l'Algérie veut faire un hub aérien، يعني محطة كبيرة تاع طيارات كيما l'aéroport تاع دبي ولا je sais pas quoi هذاك الكبير كاع، ما يسقى منا والو. C'est les investisseurs qui vont investir dedans. Les investisseurs étrangers, les grosses compagnies, les multinationales et les grosses compagnies. L'Algérie va percevoir des taxes. حنا نديو des taxes, etc. Et on développe la zone et on crée des villes. قضية الحراقة، oui. سمعنا واحد la dame اللي حاوزناها في ال congrès الاول تاع بروكسل، اللي جات باش تكسر ال congrès، تخدم مع ال consulat تاع اسبانيا هذيك. Bon، نقول لها معليش مدام، غير عاونوا الحراقه برك. حتى وتحبي انتيا ولا الناس اللي معاك نعطيكم افكار كيفاش نعاونوا الحراقه مع الدول الاوروبية هنايا باش نلموا اللحم نتاعنا، نعتو كيفاش. C'est tout à notre honneur، même ديري ال plagiat نقبلوه، mais اعرفوا ديروا ال plagiat. Vous n'êtes même pas capables تسرقوا une idée، دين الرب tellement vous êtes حمير، tellement les pieds blancs حطوا la dernière catégorie نتاع الحمير اللي عندهم حطوها هنا في pouvoir algérien. Voilà، donc monsieur بلعيد، non، madame بلعيد نصيرة تقول لك bienvenue dans l'Algérie de demain. نقول لها مدام نصيرة، l'Algérie de demain ان شاء الله c'est nous qui allons la créer. مع هادو c'est l'Algérie sans issue. C'est pourquoi on a déclaré la révolution. Il faut sauver l'Algérie, Madame Nassera. Il faut vraiment maintenant sauver l'Algérie. Il n'y a pas. de doute là-dessus. Et je le dis et je le redis. أنا رحماني محمد الياس، أقسم بالله العلي العظيم وكتابه الكريم ما نطلقش الثورة نتاعي ولو كان نبقى وحدي حتى ينصرني الله أو أهلك دونها. ما نتبع ما نتشرى. أنا pour moi الجزائر تولي ماسينيسيا، نولي la Numidie، نولي القوة نوميديا في الظروف الحالية في العصر الحالي. الأمازيغية لا فيصل عنها، اللغة الأمازيغية لا فيصل عنها، سوف نبنيوها ونحققوها وتولي هي اللغة الوطنية الوحيدة. كامل اللغات الأخرى لغات أجنبية، ونخيروا اللغات الأجنبية في المدارس نتاعنا اللي راح تسمح لنا بأسرع تطور ممكن لاستقبال العلم. Donc on choisira, on n'aura que la langue tamazight pour nous comme langue officielle. Toutes les autres langues sont des langues étrangères. القرآن يترجم بالتمازيغت، الدين نتاعنا نفهموه بالتمازيغت، الفكر نتاعنا راح يكون امازيغي. On sera des Massinissiens. Voilà، ما كانش حل واحد اخر. لا انفصال بين الشاويه والقبائل والمزاب والزناتة نتاع الغرب et cetera. حنا كاع امازيغ في المجمل نتاعنا. الامازيغية هي الوحدة الوطنية نتاعنا، هي الاصل الحقيقي نتاعنا. العروبة في اسيا والعرب في اسيا. الجزائر فيها جزائريين امازيغ، بعض الاقليات ربما من اصل عربي، من اصل واحد اخرى، مرحبا بها لكان تؤمن بالمشروع الجزائري. Voilà. Ça étant, donc je vais essayer de lire quelques questions. Peut-être, Monsieur le Président Ahmed Bouakaz, il m'appelle, je suis en live. Bah, balak, il veut participer, on a posé des questions. Eh ben, on y va. Monsieur Ahmed Bouakaz, je suis en live direct. Tu veux y participer? D'accord, très bien, monsieur Ahmed Bouakaz. Dès que je termine, je vous rappelle. Ok, merci. Voilà. Donc, bon, les questions, elles défilent très, très vite. Malheureusement, bon, notre Algérie est trahie surtout par des Algériens chiatines qui protègent la Isaba. شوفوا يا جماعة. Bien dit, Hirak Hirakiste. شوفوا. En général, الأنظمة الفاسدة هذه هي تخلق l'opposition تاعها وهي تمانيبيوليها من اللور. نعطيكم على سبيل المثال، شكون يعني اقوى نوعا ما فرقه سياسية تساند النظام؟ الاسلاميين. تيجي وراهم اللائكيين الديمقراطيين، ومن بعد يخلقوا لعبه بين الاسلاميين واللائكيين الديمقراطيين ويخلقوا conflit، وفي ال conflit هذا الاقدام البيضاء والنظام يتواصل، يقدر حتى يخلق حرب اهليه باش يليكيدي les têtes pensantes ويزيد يقضي عليهم هما. تعرفوا علاه؟ لانهم كلاب نتاعو في زوج كلاب نتاعو تاع طيران، يخرجهم من السجنه يدابزو، يقمر عليهم، يعاود يدخلهم للسجنه. نبي نوصل لنا عليه.